تحدي الجيل. هاي عندنا نصيد الأسماك. هاي اللعبة عود من هذول السنارات، راح نختار لون من واحد منهن وأنا وياها نسوي تحديات وآخذ اسحب أكثر سمكات من هذولي. راح تشغلها وتفتح وتطلع. ويلا نبدأ. اختار لون السيادة أزرق، أختار أصفر. يلا شغليها. 1 2 3 عشان أحطها. بس عادي. حتى الآن أنا عندي 2. في عندي 0. نرجس مسكيه هيك وصيد وثاني أكثر هركة عارف. افتحوا عندكم، لا تفتح هركة. ايه أخيرا سهلة عندي. يلا افتحوا. اوه ماي جاد، والله لا خلي شو اسوي. خذت تفتح. ليه تتحن؟ لا اوبسي. خذت حاطة مسكي هيك وسوي. تشوفين وحدة؟ اوبسي هاي لازم ارجعها عشان خش. فيكم ممنوع نغش بالتحديات. لا تحس. لا ماش بخر مني. خذيت لا تتفتح. يس محظوظ. نرجس حد الآن عندها بس أنا عندي وايد. ما أعرف كم بس أحسبهم بعد شيء ما خلص. باقي 4 سمكات. هسه اللعبة صغيرة. أنا فتحوا. لا أريد نفس. فتحوا. لا تدخلوا مني. أبسط. لا نرجس. والله صعبات الثالثة شوية حماس فيهن عشان لا خذت ساعة شوية راح اخرطيها. شوفوا لازم نطفيها. هسه تعالوا شوفوا هنا. هسه راح نسحب يعني راح نشوف كم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 أزل 13 14 15 16 17 18. عندي 18 سمكة مبين. واحد اثنين ثلاثة. ويلا لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب واخيرا
قلت لك عن نرجس تشيل تحديات تفوز عني، فخيرا